والله لا عاد خالط لا على الفريب لا على ماكلته الزوالي. معيشة غالية بنتي، هاك ترى الفريب كان قبل طاب ب 5000 تقضي ايش تحب تاخذ، تو ما عاد تلقى حتى شيء بنتي. تصوم وتدخل له بقد يقول لك 20، اقل حاجة معناتها غليت والدنيا غليت والمواطن ربي ما ان شاء الله. احنا باش نقولوا بنتي. التونسي اليوم باش ياخذ حاجة هكا مزيانه من الفريب قداش لازمه يمكن budget؟ والله شو نقول لك، اللباس لباس ويهبط، يحب له يهبط معاه 500 دينار اعتبار ماشي المول ولا ماشي البلاصة اخرى، مش يقضي روحه ويقضي الوليدات، معناتها حاجة مزيانه. بقيتها معناتها الحاجة الطبيعية موجودة ب 5000 تنجم تشري، ب 10000 تشري، ما بقيتها كل غليت غليت. القطعة اللي ب 5000 تحسها تستحق ال 5000؟ والله ايش مش نقول لك، وقت اللي تراها انت في ال magasin ولا في حانوت في بوتيك موجودة تتباع ب 25000 وانت تلقاها ب 5000، معناتها المواطن يلزمو يشريها، مش يغسلها وينظفها ولا يهز ال pressing يغسل عليها 4000 ولا 5000 اخرين ويلبسها القطعة. معناها الفريب مازال ينجم يعيش التونسي، اذا كان ب 5000 ينجم يشري قطعه يلقاها في الجديد. والله ايش باش نقول لك بنتي، نجم يعيش التونسي نجم ما يعيشوش، خاطر فما فريب من فريب. فما واحد يبيع لك سبادي ب 10000، فما واحد تدخل تقول له سبادي بقد يقول لك 250 و 300، معناتها فما نتاع الزوالي وفما نتاع اللباس وفما نتاع اللي لاباس عليه، معناتها حتى اللي لاباس عليه ولا يجي يشري منه، اللي عنده مليار ولا عنده 2 مليارات يجي يشري من الفريب بنتي. بعد كي يجي يلقى سروال signé Pierre Cardin ولا Saint Laurent d'origine ولا كسوه Lanvin موجود، كي يلقاه ب 200 دينار ويشوفها في الحانوت يلقاه معناتها بمليون ومليون و200، ما يولي يجي لهنا يشريها. الفريب اليوم ولا قبلة التونسي الزوالي أكثر، وإلا التونسي خليني نقول لي من الطبقة المتوسطة لكن ما عادش عنده القدرة باش يشري من جديد وخاصة الماركات العالمية؟ والله ايش باش نقول لك، الفريب كيما نتاع الزوالي كيما المتوسط كيما اللي لاباس عليه، الكل تلقاه موجود. تلقاه راكب في X5 ولا راكب في Range Rover ولا في Porsche Cayenne، يا تشوف صباط ولا تشوف سروالو تقول هذا شاريه بمليون، هو شاريه من فيه ب 200 تلقاه. معناتها ما عادش نجم تقارن ما بين الزوال وما بين الواحد. معناها المدخول الشهري نتاع التونسي باش يشري من الفريب يتراوح بينه وبين. انا مدخول شكون التونسي اللي شو المدخول الشهري تحكي عليه بتاع مواطن تونسي عادي؟ المواطن التونسي عادي ياخذ في 500 و 600 الف، مسكين مازال يعني باش يخلص منهم الكبايه. اش خليه العبد ما عادش يحب يعابس في البلاد هذيا، خاطر علاش؟ مستوى العيشة غلات ياسر والمواطن معناتها يخلص في حاجة صغيره. شنو سميك 600 الف؟ 600 الف هكا كيلو اللحم علوش هبطوا له 42 الف، العباد مازالت غاب، يقعد شي واحد يعيش على جوانح ودجاج وانا نحكي بس. 600 ألف تخليه التونسي يشري من الفريب؟ منين مش يشري؟ يولي يدوم من السوق السوق، سوق حمام ليف كما نقولوا نهار السبت، سوق رادس نهار الاثنين، سوق بير البي نهار الجمعة، يقعد يدوم من السوق السوق، هذا يخلط منه كلسيطة، هذا caleçon، هذا صباط، هذا سروال، مش معناتها يعدي شهر وشهرين. العيشة غالية والشعب ربي معاه، هذاك شو نقول لك بنتي، ربي يفضلكم.